حبايبي، وياكم صديقكم احسان دعدوش في برنامجنا وعلى الشاشة الاجمل والاحلى MBC عراق وبرنامج الليلة ويا دعدوش. اهلا وسهلا. اكيد الحب حلو، اكيد. شو تقولون برايكم بالحب؟ حلو؟ خبل. هاي فد يوم وحده قالت لزوجها ايش قد تحبني؟ قال لها احبك بقد الدنيا. قالت له اذا تحبني عاد جيب لي اسد. قال لها حبيبتي يعني انت هذا طلب صعب، اطلبي غير شيء. كانت تقول له انطيني موبايلك. قال لها الاسد تريدي اصفر لو ابيض؟ جمهورنا مشاهدينا الاعزاء، اليوم عندنا ضيف مهم، نجم في مجال الرياضة وفنان في مجال الرياضة، فنان يلعب تكتيك عالي داخل الملعب، نجم كبير في عالم الرياضة، بطل من ابطال اسيا، كابتن باللعب وكابتن باخلاقه، مايسترو ما يوزع كره الا يعزفها طبا، الى اسلوبه الخاص، نجم كبير في مجال الرياضة، لعب في نادي الزوراء وصلاح الدين، ولعب في نادي النصر وشباب السعودي، ومحترف في نادي هولندي، واعتزل سنة 2015. رحبوا معي بالكابتن المايسترو نشأت أكرم. تفضل. هلا كابتن، نورت. الله بالخير كابتن. الله بالخير، عافية. نورتنا. الله يسلمك. شلونك عيني؟ بخير والحمد لله. الله يخليك. الله يسلمك. دائما تلبس ملابس رياضية انت تمشي لو بس يعني هاي modern تلبس؟ لا دائما ملابس رياضية. شلون توزع الباصات؟ كيفية او هذا صديقي او هذا خاف يزعل تنطي الباص؟ لا خلينا نطيب. لا كرة القدم مو بهالطريقة هذه، بس انا العب براسي ما العب برجلي. ها. كل الناس تلعب برجليها بس انا العب براسي. حلو. يعني. تميزت انت صمام الامان يعني للمنتخب يعني. الحمد لله موهبة يعني. وقدرت انه اعرف شلون اطورها وشلون. حلو حلو، يعني انت امتداد للرواد من الرياضة. اي نعم. الاساطير الكبيرة. زين، فد يوم انطيت باص بالغلط. لا فد يوم انطيت باص بالغلط بس راحت للجول. راحت الجول يعني؟ لا قولت. ها قولت. اي فقالوا هاي شنو؟ ما شاء الله شلون جول حلو. حلوة. ترى صدق مو كذي. يعني صدق. اي والله صدق. اي. شلون تسيطر على اعصابك داخل الملعب؟ انا اذا اعصب على زملائي، ما اعصب على الفريق الخصم. دائما ازعل من زملائي. لانه هو اللي خسرك زملائك ما يخسرك. يعني مثلا ضغط المباراة وجمهور كبير وانت يعني ما تتاثر؟ يعني لا مجرد ما تطلع من المنزع تطلع وتشوف الملعب. بالعكس تستمتع، يعني اول لعبه بحياتي اكيد خفت وهذه لانه طلع بصفي. زين ضربات الجزاء؟ لا جبان ما اضرب. هاي طبعا هي ما اضرب. ايش قد انت متمكن وشاطر؟ لا بس مرات يعني ما اضرب ابدا، ما اضرب. يعني صارت عندك رشحوك وانت قلت لا؟ يعني مال كاس اسيا 2007 ويا كوريا. اي نعم. انا كنت بالتمرين انا اول واحد اضرب. حلو. ورأس القائمة اني وبعدين مبني الفريق عليه. زين. من صار الصدق؟ من صار الصدق دبيت الخاولي. طبعا الله يساعدكم لان مسؤولية كبيرة، مسؤولية كبيرة للاعب. اكيد يعني انت اليوم تمثل بلد. اكيد. وانت الشعب ما عنده غير كرة خير سفير لبلدك. الله يسلمك انت. الله يسلمك. انا سعيد جدا انه اليوم وياك. الله يخليك كابتن. وين قضيت طفولتك؟ اني من بغداد جديدة، نواب ضباط. اي ونشأت، انولدت هناك ونشأت وترعرعت هناك. اللعب انت صغير يعني؟ يعني بالشارع، كليتنا نلعب بالشارع. حفاي، هاي مرحلة الحفاي ما مريت بها؟ شلون ما مريت بها؟ اي لان كان قبل ماكو تبليط. كوما تزلغت رجلينا. فرق شعبية لعبت يعني؟ وهوايه، وانا صرت بالفرق الشعبية يعني. كانت قبل الفرق الشعبية شو اسمها؟ فرقه جاسم الخباز مثلا؟ لا احنا كانت عندنا فرق. كان عندنا فريق السحتوت. فريق السحتوت. اي، وفريق زهير ديواني اللي هم نسابتي. هم كان عندهم فريق ما شاء الله. زين. هواية هم وعندهم فريق لاعبين. اي واكثر لاعبين الاندية اللي بالمنطقة فنلعب هذه وعندنا يعني السحتوت هو اللي السحتوت والزهير ديوان. سحتتت انت بوقت؟ سحتتت وياهم من الصبح لليل. لعبت بالصين؟ لعبت بالصين اي، بس افتقدتك. زين شلون تعرفهم وهم يشابهون؟ تعطي باص مو طيتك هسه. افتقدتك انا هناك، افتقدتك. لان كان ترجمت لي. ها؟ كان ترجمت لي، اندري بيك تحكي صيني. لا والله صيني يمكن يعني تان تان. شفت شلون؟ يعني انا ما ادري وين شايفه. زين هاي اللغة شلون؟ فد يوم شفت قصي منير معصب داخل الملعب. فقلت له قصي ايش بيك؟ تعرف ابو سمرة. إيه، ابو سمرة قصي، تحياتنا له. فقلت له ابو طاق قصي ايش بيك؟ انا صح له ابو السيك، ما صح له قصي. زين. قلت له ابو السيك ايش بيك؟ قال لي واحد ضربني وتيهته. حلو. زين بالاندية بهولندا لعبت؟ لعبت ويا نادي تفنتي انشخده، وحصلنا على بطوله الدوري. شو اسم النادي؟ تفنتي انشخده. الله كريم ان شاء الله. الله كريم ان شاء الله. زين هذا نادي معروف، وشلون صار الاختيار؟ لا هو هذا النادي مو معروف، يعني نادي راجع لمقاطعه. زين هولندا بيش تشتهر؟ بالجبن وبالورد. بالورد. إيه. زين ليش ما بقيت هناك يم الورد والجبن؟ اشتاقيت للتراب. الله. وايضا انت كنت افضل لاعب بالدوري السعودي. ايه 2005 2006 اخذت افضل لاعب في الدوري السعودي، افضل لاعب محترف. زين ايش قد فلوس عندك؟ خير من الله، عندي قناعة افضل من الفلوس. القناعة افضل من طبعا. هذا شعار لو بس؟ لا شعار، لا شعار، الحمد لله والشكر. زين انا اقول يعني انطيني الفلوس وخلي القناعة يمك. اعطيك الفلوس؟ ايه اكو قناعة يعني تختلف. لا القناعة أهم من المادة. يعني أنت جبتها من الصين لو من هولندا لو من السعودية شلون؟ لا جبتها من أول عقد وقعته. ما شاء الله. إيه. أول عقد وقعته اشتريت طخم قنفات. أنت بيتوتي؟ جدا. يعني تزوجت بيا سنة؟ تزوجت بال 2014. زين من تزوجت ايش قد دفعت مهر؟ قرآن. قرآن. إيه. ما شاء الله. بس قرآن؟ إيه بس قرآن. والذهب بعدين؟ لا هم يعني ابو زوجتي وزوجتي ما شاء الله قالوا احنا منطين مرة الرجال، ما منطين فلوس، ما منطين هذا، احنا مو سلعه. مو سلعة. اكيد الانسان هو يجيب الذهب ويجيب الفلوس. اكيد اكيد الحمد لله والشكر. واني يعني احس انه زوجتي يعني كملت جزء كبير من نشأتي. انا عندي معلومة تقول زوجتك إيه؟ الله يحفظها كاتبه روائيه. حوراء النداوي. كاتبة روائية. نعم ما شاء الله. نعم. أنت رياضي جابك على القصة؟ هذا دائما يسألون هذا السؤال، يقولون أنت الأدب والرياضة يعني الشرق والغرب. إيه. لكنه سبحانك يا رب احنا من خلال معسكر لنادي الشرطة، والدها كان رئيس نادي الشرطة وشفتها بالصدفة. حلو. بعدين يعني تعنيت لها. بالتوفيق إن شاء الله. الله يسلمك. الحمد لله صارت يعني من الحمد لله. الحمد لله. أنت مبدع وتستحق ما وصلت له. الله يسلمك. والآن عندنا فقرة اسمها لو أنت. لو أنت صرت رئيس الاتحاد العراقي لكرة القدم، شو تسوي؟ سؤال جميل جدا. يعني اهتم بالقاعدة. ها؟ اهتم بالصغار، اترك الكبار واهتم بالصغار، لأن يعني هم ذولي مشروع المستقبل، هذه القاعدة اللي تتبني عليها أساس قوي. تمام. فقط يعني بس هاي الفئة يعني تهتم ب خلينا نقول الأشبال مهمة؟ أهم شيء هم القاعدة، الفئات العمرية حتى تعد، مو بس كرة قدم، مو فقط كرة قدم. هو لا مو فقط كرة يعني قدم. جانب أدخل لهم الجانب الأدب الثقافي، الجانب التعليمي، الجانب احنا هذا ما نفقده في الشارع اليوم. دورات احنا جيلي احنا دخلنا حتى دورات. لو انت قدت المنتخب العراقي شو تسوي؟ انا قدته. او يعني قصدي مدرب. لا مدرب لا. انت لا ضربة جزاء لا مدرب. المهنة الوحيدة اللي مصيرك مو بيدك. لو انت مدرب يلا خلينا نقول انت مدرب منتخب. العبك اساسي. تلعبني اساسي؟ ايه وراس حرب. هو اني راس حربه والسكينة ما اعرف الزلمة. زين لو عندك 10 مليون دولار. ايه ممكن هي عندك قليل. 10 مليون دولار قليله. إيه؟ شو تسوي بيها مثلا؟ طبعا اكيد راح اعزل شيء الي والابني. ايش كد في التسعة مثلا؟ لا مو تسعة. بس انت شوف راسا فكرت بنفسك، زين انا هم صديقك وصداقتك. هسه بعدين يجوز انا اعطيك هيك على الهواء، يجوز ورا هذا. هم صحيح. ايش قد الك والابنك؟ سيقولون بعدين شو اسمه انطال حسان ايش قد الك وايش قد؟ لا اعزل الي والابني، والبقية اكيد راح ما راح انسى العوائل المتعففه. ها يعني تنطيهم. الحمد لله احنا ننطي بس متعفف الشطي مثلا بطانيه مثلا. لا اكو اشياء اهم من البطانيه واهم من هذه. ما هو مثلا اوفر لهم مشاريع تعليم. واطئ الكلفه، تقعدهم جوا سقف مثلا، تعليم، تبني لهم سكن، مجمع. مساكن، ما مساكن، هذه اشياء مهمه. يعني الكهرباء اللي يعانون من عندها صار لهم سنين. ممكن انت بهاي ال 10 مليون دولار تسوي لهم فد ولو جزء بسيط يفرحهم، بس يضحكهم. مثل ما كرة القدم فرحناهم احنا، بكيناهم بعض الاحيان، بس لا، هاي اللي تقدر عليه تسوي. اكيد انت فعال. الله يسلمك. فعال في مجالك. الله يسلمك. شنو سالفة المسدسات؟ تحبها؟ انا اكره المسدس وضد العنف. شنو قصة مرة انت مسدس هاي فد يوم، لاعب من اللاعبين الله يسامحه. اجتمعنا يعني بدون ما تقول يونس، يعني بدون اسماء. اجتمعنا برئيس اللجنة الاولمبية. اي نعم. فحكوا الوفد الاداري وقالوا شنو تحتاجون. حكى الكادر التدريبي مالتنا، كان الكابتن عدنان حمد قبل هذه قبل اولمبياد اثينا. فقالوا اللي عنده شيء يحكي، فاحنا ما حكينا لانه خلاص الكابتن عدنان حمد كفى ووفى. فسكتنا، فاحنا نريد نقوم، فقام العينتين. العينتين ابدا. استاذ قال له نعم، قال له انا عندي طلب. قال له قول. قال له لازم تجيبون لنا مسدسات. قال له شنو مسدسات المن؟ قال له كل لاعب لازم يكون عنده مسدس. قال له ليش؟ قال له حماية، احنا نخاف على ارواحنا. قال له بابا انت اعصابك لاعب. ما دا استوعبها انه يعني مسدس ورياضي ما. وكابتن هسه عندنا فقرة سالوفة. رجعنا وياكم مشاهدينا الاعزاء وجمهورنا الكريم الى فقرة سالوفة. فقرة سالوفة بسيطة وحلوة. انا راح احكي سالفة وانت تعطيني حروف، واني ويا الحروف تقول لي كاف، اخذ الكاف وياي واحكي بيه. بعدين انت تحكي وانا اعطيك حروف اوزع لك، لو صلي لو مفرد ما اعرف بعد. زين؟ وبعدين هي لو انت تفوز بها هالفقرة لو انا. جاهز؟ جاهز. راح اعطيك راس السالفة وانت امشي بها. انت وهوار دا تتمشون طالعين طلعه حلوة. تمشون بشارع الرشيد او بالكراده او بعد يمك انت الف. دا نتمشى انا وهوار بشارع الرشيد وفتنا من يم ساحة الوثبه. نعم. همزه. همزه هادي. زين. ايه همزه. ايه. كمل بعد. همزين رحنا. وعبالنا يجي يونس هم، بس ما اجى يونس. غين الفنان غالب جواد، تتذكره؟ الله يذكره بالخير. زين. كان جدا مبدع. حاء. حاء. حاولت اشوفك بس انت ما موجود، شو اسوي لك؟ زين. ميم. مهندس الصوت اللي عندكم حباب. حلو. ألف. أليسا. أليسا. خوش مطربة. أغانيها الاستوحلة. والله أليسا شفعت لك. إي وراها وين؟ إي سمعنا أغاني أليسا وبعدين انتقلنا إلى ورا ساحة الوثبة. ورا ساحة الوثبة. إيه. إي نعم. وين رحتوا؟ ورا ساحة الوثبة دخلنا على الصدرية وبعدين رحنا على حلينا مسائل رياضية. شين. بعدين قعدنا بالبيت وسمعنا شيرين. شين وقع يمكن مننا. اوكي. يعني زين. دبرتها حلو. لا بس ما اقدر لك. لا والله حلوة. هي والله اساسا أقدر. شاطر بيها. هسه هي تبين يمك. يلا. انت تعطيني الحروف. يلا. انت وماجد ياسين. انا وماجد ياسين. ايه. هو انا وياه طالعين كان بالصحراء، قال لي خويا انا صحراء ما شايفها بس بالافلام. دال. إيه. دليني درب خلينا نمشي نشوف النبي. عين. او عيننا صارت بالشمس ما قدرنا نمشي، انا راكب الفرس وهو انا مصعده ورايا. دال. دلينا عاد على الدرب، شفنا ولد واقف على الشارع، قلت له انا خيك اخذنا وياك، احنا طالعين نريد نشوف الجمل بما حمل. واو. وراها قلت له لازم اتغدى كلش تعبنا. كمل. اي. واو. حار الدنيا كتل. ايه. قلنا وين نروح بعد؟ نريد في شو نسوي بعد بهاي الحالة؟ وين نروح؟ دعدوش. دعدوش انقذنا ترى ما بيها. مو اقول لك ما حدا يقدر لك. لا بس اسعفتني، هي اللعبة بعد اسرع الحروف. اي بس انت اعطيتني. اعطيتك مجال. اعطيتني مجال. زين، شنو الفرق بين جيلك وجيل هسه؟ هواي فرق. يعني اختلفت بيش؟ الحياة اختلفت. شلون يعني؟ اختلفت. من الافضل برايك؟ لا، صعب تلغي جيل، يعني انا صعب الغي جيل اللي قبلي وصعب الغي جيل اللي ورايا، اكيد اكو انا ما إيجابيات قلت وأكو يعني سلبيات. مثلا منو سيء، قلت أنت تقول من من الافضل. الأفضل. من الافضل. يعني اكو بهذا الجيل اكو جيد، وبجيلنا كان جيد، واكو بعض الاشياء جيده. يعني هم امتداد لما وصلتوا انتم. اتمنى يكونون افضل. رايك بمهند اللاعب؟ ممتاز، بس شوية هوايه، يعني انطوى هواية اكثر. يعني اعلاميا انخدم مثلا؟ يعني انخدم، يعني لولا ال social media والتلفزيونات. وبعد يحتاج له وقت يعني. نجم، مو مباراة مباراتين، بس مهند مشروع مستقبل. مشروع. حكمه تؤمن بها او تنصح بها اللاعبين؟ يعني التواضع حلو. التواضع حلو. اي، التواضع حلو، يعني دائما كل ما الانسان يخلي رجله بالقاع فكل ما قيمته تعلى. انت تنصحهم بالتواضع، بس انت ملك التواضع. حبيبي استاذ. يعني من خلال يعني من خلال معرفتي وعلاقتنا بيك وشفتك قبل وهسه. انت الاحسن. وان شاء الله يا ربي يكتب لك الموفقيه في عملك. يسلمك. الان في مجال التحليل. اي نعم. حلو. حلو، التلفزيون شوي بعيد عن الضوضاء والجو. زين، من كاس اسيا ايش قد حصلت فلوس؟ من الامارات لو من العراق؟ يعني من كل مكان، من الامارات. هناك. الامارات اعطونا هديه والعراق اعطونا هديه. الهدية مال العراق ايش قد انطاك؟ 10,000 دولار. يعني زين. وجواز دبلوماسي. ممتاز، هم حلوه. ايه. وتستاهلون طبعا. الله يسلمك. الامارات؟ 200,000 دولار. سجل الاسيا يمك. هسه انت صدمتني، هنا 10,000 وهنا 200,000 دولار. ايه. تحكي صدق لو تشاق؟ يعني الفقرة ما بيها شقه. لا لا، ماكو شقه، صدق. ايه، طونا 10,000 دولار وواحد من الموجودين طانا قرآن هدية، يعني أكيد قيمة القرآن كبيرة أجمل وهذه، هدية لكن وأثمن. إيه، بس وطونا جواز دبلوماسي. جواز دبلوماسي أنا استلمته بال 2010، هي إنجاز 2007 استلمته. ورا 3 سنوات. ورا 3 سنوات. بس الإمارات لا، يعني الشيخ محمد بن راشد يعني وقفة جميلة وما راح تنسي طول العمر. استقبل المنتخب. أسولفك سالفة شوية شوية نطلع عنها. المنتخب كنا العراقي كنا نلعب في اندونيسيا، اخذنا كاس اسيا باندونيسيا. الوفد العراقي راجع ترانزيت من اندونيسيا الى ماليزيا الى تايلاند، تايلاند عمان، واحنا ماخذين بطوله كاس اسيا، ما غيروا التذاكر. كلها ترانزيتات. فاني يعني انا ما رجعت وياهم. شنو حجزت. السبب؟ شنو السبب؟ يوفرون يوفرون، بس لكنه الشيخ محمد بن راشد من عرف يعني انه على العراق طبعا. رخصة. طبعا، اي طبعا رخص إيه. بعدين من سمع انه المنتخب العراقي كذا وكذا وهذه، فقال لهم هم وين؟ قالوا له هم حاليا بتايلاند، ففرغ لهم طيارة من طيران الامارات ونقلهم من تايلاند الى دبي. طبعا هم طالعين قبلي بيوم وانا طلعت وراهم بيوم، انا جيت قبل من اندونيسيا. حجزت، فصارت نزلتنا سوا، فمن نزلنا استقبلونا اعظم استقبال وسووا لنا اعظم حفله، جابوا مطربين عراقيين. احتفالية كبيرة احتفالية. سووا لكم يعني. صارت مسيره بالامارات، كذلك الجالية العراقيه، كل جاليات العربية احتفلت فيها. حلو هذا. اضافه الى box صغير، وهذا ال box اذا اسولفك سالفته تموت من الضحك. الله. احمد علي، احنا قلنا لهم ال box هذا لا احد يفتحه لانه عيب، عالم وكاميرات وهذه. فاحمد علي المسكين شال ال box حطه جوا الطاوله، فصارت الاحتفاليه. بعدين طلعنا بالباص، فشال ال box الطاس صديقه، فبالباص من صعدنا بالباص فتحوا ال box لقوا 200 ألف دولار. أحمد علي الطريق كله يدق على صاحبه، صاحبه ما يرد عليه. ويلي، بعد جوا الطاوله. لا، طلق على 200 ألف دولار. طلق على 200 ألف دولار. فت يعني هديه ثمينه. هدية ثمينة. انتم مثلتوا العراق افضل تمثيل يعني الله يسلمك. بالمحافل الدوليه. الله يسلمك. وفرحه الناس، احنا كنا نراقبكم يعني هي اهم عبر شيء الفرحة التلفزيون، واهم شيء الشيء. احنا الدماء اللي احتقنت بذاك الوقت، يعني طفينا نار وطفينا هذا اهم شيء. الحمد اهم لله من والشكر. المادة واهم حب ان الناس. شاء الله تبقون شعله. الله يسلمك. يعني احنا نضوي بيكم ان شاء الله. الله يسلمك، بيكم انتم. الله يسلمك. لا والله، الرياضة والفن هي هي هذه من الرياضة راح نروح الى فقره اسمها فكر بسرعه. رجعنا وياكم مشاهدينا الاعزاء من بعد الفاصل، ونكمل مشوارنا مع الكابتن الجميل نشأت اكرم وفقره اسمها فكر بسرعه. يلا. هاي الفقرة اشرح لك اياها بشكل سريع. اكو اسئلة عندي، اسال السؤال راسا تجاوبني صح او خطا، راسا تجاوبني. Okay. مو مهم الصح او خطا، بس تجاوبني سريع. Okay. المعزه من تكبر شو يصير؟ معزه. ما عندك جواب؟ لا، ما عندي جواب. ابو بريس تزوج صرصور، شو يخلفون؟ خنفسانه. خنفسانه. الجريدي من يكبر شو يصير؟ جريدي متقاعد. جريدي متقاعد. ما هي عاصمة سانت لويسا؟ سانت لويسا؟ سان لويس. شلون ترقص هيوة بالصيني؟ زوجة بنت خالك جيرانكم شو تصير منك؟ زوجة بنت خالي. أكثر شيء ينضرب به الكلب، النعال لو توثية؟ نعال. هاي أسئلتي خلصت، بقت أسئلتك. عندي؟ جواب سريع لازم، هم مثلك مو؟ يلا نبدي؟ ايه توكل والله. Okay. كم معون تشرب ماكل بحياتك؟ 50. هو هذا الرقم. 50. ليش من يوقع علينا مي بارد نقول ايش؟ مو باردة. اذا خبطت البيبسي وشاي شو يصير؟ دبسي. من اكتشف باب السطح؟ الخلفة. كم حيوان بيتكم؟ ولا حيوان. شكيت عندي طيور. زين، سؤال، هذا سؤال يعني خارج، سؤال من عندي. زين. منو مخترع زوت الست؟ الحمدان. اسمه. زين، شنو اسم كباب العروق بالروسي؟ روكا. شنو؟ ركوف. ركوف. اي، لانه الروس كله بالاوف. اي. خلصت. خلصت. ايش قد انا من 9 من 10؟ ولا واحدة صح. هاي شنو؟ إيه. زين انت ايش قد؟ اصلا سالتك انا كله من شو اسمه منه. بس حلوات مالتك. لا والله. وتراوس؟ زين، الان كابتننا الجميل نروح الى فقره اسمها عشاء 9 نجوم. الله. يابا الله بالخير. بالخير والعافية. اكيد جوعان. 9 نجوم بعد. اطباق حلوة، عندك كوكتيل شطه، وعندك دماغ مال العجل، مهلبية بالباكه، وبيض قديم، وعندك خل بالقشطه. وهذا كوكتيل شطه يعني من ما عملتي غرفتي. شد حالك. هسه راح اسالك اسئلة، وفي حالة عدم الإجابة ممكن تذوق من أحد الأطباق، وأسئلة كل سهلة. خليك رياضي، العتش النجار. السؤال الأول، يا يابا تقرب الدماغ. توكل. قرب عليك. لا هذا okay. هذا okay؟ اي هذا okay. زين، البيض مرتين سممت. رتب أسماء اللاعبين من الأفضل إلى الأسوأ. من الأفضل إلى الأسوأ. إلى الأسوأ. زين. عندك يونس محمود. ايه. عماد محمد، حمادي أحمد. والله هاي الروح الرياضية. لعبها صح طبعا، فلت منها. اذكر لي اغلى دقيقة. بعد دقيقة، هذا شيء راد له. تعال بابا تبديل. كل عن متخاطر يونس وحماد احمد وعماد محمد. مو قلت لك راح اجاوب كلنا. جريء انت. اذكر لي اغلى. لا تستفزني. لا. اذكر لي اغلى عقد استلمته خلال احترافك. ايه اذكر عادي، ما راح. 1,200,000. مليون. ويا عقد يا سعودي لو خارج بالعين الاماراتي. اخيك لعداني صار لي ساعتين وقلت لهم جيبوا و200 منك ومنك 200 منك 200 مليون و10000 10000. دب نص مشان. لا ما راح اخذ عندك هواي، اريد ورقة بس اوصل به لين محاجز. هاي ورقة. زين، رتب اسماء الفرق من الافضل الى الاسوأ. فريق الزوراء، فريق الجوية، فريق الشرطة. لازم شو اسمه، شو تسوي؟ ما بس ركز لي على ال reaction. ها، حتى يظل هذا بس براسك. شنو؟ وهذني. زين، يعني حرارة شطه. روح استمتع بذني. يعني انت من النوع هم لاعب هم spicy؟ اناني. والله عمي سبع. رتب اسماء حراس المرمى من الافضل الى الاسوأ. نور صبري، هاشم طياره، عماد هاشم. ها، على مود لا يزعل نور، مو ولا يزعل عماد ولا هاشم طياره. زين، انت مو مرة قلت نور احسن حارس مرمى؟ بس منو مسويهن؟ مسويها حداد غير طباخه. ايش طباخه؟ ايه. باربع عيون. اذا بقى لك مجال بالمعدة. رتب اسماء المدربين من الافضل الى الاسوء. عدنان حمد، عدنان درجال، راضي شنيشل. يصير ارجع اكل نفس هذه لو لازم؟ لا، بعض ضقته. ايه؟ شوف المخ، شوفوا شلون مصفط. ايش حاطني يا صدق كذي؟ صدق كذي والله انا ما عندك اجاوب راسا ولا اكل. خلي عندك عزيمة. هسه انا اكل سوشي ني بس هذا ما اعرف. هسه انا بالنسبة لاسئلتي خلصت. توكل بالله. سوي stretching، اطالات. انا شبع ما اخاف. شو انت؟ شبع. على قولة اعطيني بالانجليزي. تراني بالبراهنات سبع. بالجوابات، بالجواب. بالبراهنات بالاجابات. ترى ما تعرف. تراني جنتلمان. جنتل مو شيلبان. جنتلمان. ايه. ابوك ما تعرف. ابويا بعرفه بالاجابات والله. هذا شو ايش راح اسوي فيك؟ ذا اللي اتريق بيهن. ذا اللي يعني اسلتهن. سلتهن. عندك كم حلقة؟ السؤال الاول، كم مرة حبيت بحياتك؟ اعطيني البخ. تفضل غاتي. بالحق اختار اي option. هسه احنا هذا واحد راح. لا على بختك. بقى عندك البيض، حاول شوية تستمتع بالبيض، هذا البيض عراقي ترى. باوع شوف انا ما اتهزب. زين يلا قول، مو كبر. باكش حكي انا جاوب. حبيت ثلاثة. ايه منو؟ امي وابوي. امك؟ ابوي وابويا وزوجتي. الله الله، خلصتيني من بأسك. اذكر لي أسوأ ممثل جاد. بالتسعة. تفضل يا غاتي. ايش بيها بهلا بيها؟ سوت علي. لا هي جبن، لا هي زبن. لا تبلعها، لا تبلعها. ده ياكل من كل قلبه. لا تبلعها. كليتشه ومايعه ما اعرف. زين، ثلاثة. ترى السبع. رتب الممثلات من الأفضل إلى الأسوأ. البيض طيب طبعا. طيب شد حيلك اليوم. اعطيني example. فاطمة الربيعي. على راسي. سمر محمد. على راسي. أنعام الربيعي. على راسي. طيني طيني الشطة. شطة. طيني ورور. شطة شطة وزوراء. بعد هو طبعا الشطة أحبها بس الخل، بس ماكو شي خلطة. حاره. زين. زين. جاهز؟ ترى انا ابويا اعرفه بالاسئله. زين، رادك معجون وفرشه. رتب اسماء الممثلين من الافضل الى الاسوأ. الله، شنو عجبك تاكل؟ والله دا تأبل. تامل يا بيض. بيض هو باشوف البيض. يلا okay توكل. من الافضل الى الاسوأ. من الافضل الى الاسوأ. الى الاسوأ. سامي قفطان، محمد حسين عبد الرحيم، وحسان دعدوش. الاسوأ حسان دعدوش واخلص منها. الافضل. الافضل اذوق وحده. يلا نذوق شغلتين لازم. ليش؟ الافضل اثنين بعدهم. لا هو برخصة استاذ سامي قفطان واستاذ بحبته راح اتجرع السب، سب الحيه طق طق. هاي اكلتها. هاي اكلتها. اي جرب المخ. زين جرب المخ. المخ. شنو شوي شوي خذ بعدك بعد. لا هي لا بعد. يا بعينه تحليل هو. ليش يجيب؟ انت لانه انت جبتني بهالبرنامج وكلتني اشياء يمكن بحياتي ما اتخيلها. كثر من الشطه. لا بعد هاي حتى تحرق البيض. تروح جيد. انا خلصت. كابتن سعيدين جدا بيك حبيبي. والان راح ننتقل الى فقره الصندقشه. رجعنا وياكم مشاهدينا الاعزاء من بعد الفاصل وفقره صندقشه. نورتنا كابتن حبيبي. عندنا مجموعه صناديق وراح اطلع اغراض من صندوق. اي نعم. وانت قل لي صدق دا احكي لو كذب، وبعدين انت نفس العمليه. okay ماشي؟ توكل. راح ابدي باول صندوق واشوف شنو بيه. يمي لعابه. ايه عبارة عن حيوان خروف مدنفش وبين سلسلة. يا لون الخروف؟ يعني أسود كذاب غير أبيض. خروف مدنفش وبي سلسلة ذهب. سلسلة ذهب يعني هم ما يحطون ذهب، بس برازيل. بيها جرس ولا ما بيها جرس؟ لا ما بيها جرس. زين الخروف كبير ولا صغير؟ هالقد يعني نص كيلو بيه. نص كيلو؟ ايه هو دميه يعني لعابه. okay. بيليه ما بيليه؟ بيليه، بيليه صغيره اي والله. بيليه صغيره يعني؟ بيليه يعني خروف. بقى تيبك تريد اشوي لك اياه، تريد تشاو، تاخذه سفري. لا سفري احسن. يلا شنو الجواب؟ دا احكي صدق لو دا اكذب؟ لا دا تحكي صدق، خروف صحيح. وانا اقول لك مبروك. انت لا بابوبه ما تجيني. يلا كابتن الدور الك. اوه انا كنت شحل ترى، انا انت بتعرف لي بعد. زين انا هزر دوخك براحتك. سيارة عندي. سيارة ايه حمراء. سيارة حمراء. حمراء على بنفسجي. شو حمراء على بنفسجي؟ يعني هيك اكو لون هو حمار على بنفسجي هيك يعني. هذا شايف ذول الامريكان ايه اللي سووها اللي كلهم متقمز؟ لون إيه. الحبر. بالضبط إيه. وحاطين بيها كشافات هوايه، لايتات. لايتات هي إيه. Four wheel بسبك. بسبك. خشب لو نايلون. خشب لو نايلون. لا شو اسمه، خلينا نقول خشب بعد. ايه بيها لايتات هوايه فوق بالسقف ولايتات لي جوا. انت صدق تحكي، اول مره تحكي صدق. صدق؟ اشعل لك اياهن؟ تريد اشعل لك اياهن؟ واحد كل المنازله قويه. ماشي. شكرا جزيلا. شكرا لكرمك. تعاتلنا. سجل شو؟ اجيب لك خبوز طباطا. 0 14. بعيدا عن الرياضه، علاقتك بالموبايل ايش قد؟ قوية جدا. يعني مثلا فد 4 ساعات؟ لا، هو هسه بعد كل شيء عن طريق الموبايل يعني. قصدي تريد إيش قد ياخذ تسافر عن وقتك؟ طريق الموبايل، تريد اكيد تتواصل مع اهلك، مع زملائك، مع وحتى أصدقائك. التلفزيون انتهى او حتى تقريباً. التلفزيون يعني، هذه فكله عن طريق الموبايل. يعني الموبايل اسرع، يعني حتى كاميرا الموبايل انا اشوفها حتى اسرع من كاميرا التلفزيون وكاميرا. زين، تتواصل ويا يونس محمود بالواتساب؟ يونس يمكن ما حافظ ارقامنا. ايش عجب، ليش؟ كمان دق له، يا ولي دق عليه، ما يرد عليه. يعني هو يونس يعني رساله بالواتساب يجوز ما عنده، لو ما عنده يعني عنده. لا لا، بس للطرفه قلت انه هذا، بس هو يعني كل انشغالات، يعني انا مشغول وهو مشغول وهو في بلد، هو دائما يكون موجود يعني في اخر قطر. message مين وصلك؟ اخر message من أصدقائك. من هوار ومن يونس. انطيني تليفونك حتى اكتب رسالة ليونس. بس دقيقه، خل اطلع لك اسم يونس لانه يونس عنده 1000 رقم. مو ترى خاف طلع يونس العبودي. لا لا، يونس محمود اللاعب. حاضر مطوبه. فيها سويت. زين، شفتوا لاعب بالبلاعب، بعد لا تحكي وياي، افتهبت؟ ايه. دزيت له بعد اشياء. انت بغرور، امسح تليفوني. هاي كلهن دزيت من يونس. فوني سفاح، روح خلي في ايدك غرورك يا بالذات. ما تسال. بتسأل، وهذا ال block الزين. لا، ما راح يجاوب يونس، ما راح يجاوب. طلع صح، يعني وصلت. هسه انا خربت علاقتك بيونس. لا، ما تخرب. شنو بعرض؟ يونس يرد بهالسرعه كذب. إيه، حظي هذا. كذب. لا، ما مقبوله. يعني شو شيء عصبي؟ يونس؟ إيه؟ لا، هادئ جدا. بعد تتفاهم وياه، لان انا شوية يعني رسمية علاقتي فيه. دقيقة، ابو ذنون، ترى هذا برنامج وهم كتبوا لك، مو أنا. شلوني؟ إيه يعني. ما يستر، ها؟ إيه، لا ما تنغلب. كابتن، نورتنا. حبيبي. الان مشاهدينا الاعزاء، راح نروح الى فقره اسمها قصة من صدق. مشاهدينا، رجعنا وياكم من بعد الفاصل وفقره قصة من صدق. فانا راح احكي قصة وانت عاد تكتشف لو انت احكي صدق لو كذب. okay. وانت بعدها هم راح تحكي لي قصة وانا اقول لو صدق لو كذب. يلا توكل. ماشي؟ توكل. احكي لك قصة خلال دقيقتين. إيه. فد يوم انا بالمسلسل يا دا مسلسل. امثل مسلسل عالم الست وهيبة لو باشوات اخر الزمن. الله لا تكذبني. يابا. وعندي حربه. فالمخرج قال لي اكو حرامي راح يصعد على الدرج، انت اصعد راسا اضربه طعنه بكتفه. الله يرحمه، كان الممثل هو فاضل جاسم، الله يرحمه. الله يرحمه. والمخرج الله يرحمه فاروق القيسي. كلهم ماتوا؟ بيتين، الله يرحمه. ففرصه اشتغلت وياهم. فيقول لك cue، انا طرت بالحرب وين على الدرج، دا اصعد هو بنهاية الدرج، لزمت رجلي ثاني، يقول اخ اخ خذلتني. توم كروز. هاي. لزمت رجلي. المخرج صاح دقيقة، بعد ما قلت لك، ما قلت لك. قال له مو طخني، انت مو قلت بس يطخ. عاد عدت اللقطة مرة ثانية. اجيت عليه وكان اهف وين؟ هنا. بالشنو؟ مرد النفس. بشنو؟ بشنو؟ بالحربة. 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 هي سيج طخت. هو صاحبنا قتلني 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 والله. هاي القصة. لا مو صدق، لأن أنت ما ممثل بعالم ست وهيبة. باشا وقت آخر زمن. على الأغلب ما موقع، يعني ما ممثل بها. ما ممثل بها. آخر شيء هذا؟ آخر جواب. وأنا أقول لك القصة صدق هاي. أنت دشيت واحد. ما أقتنع. هسه أقتنع أنت ممثل، ما عندي مشكلة. زين، أذكرك بها، أذكرك يجوز بها. سقط سهوا إنه يعني ما منتبه هو. بس مال أنت تدش واحد حتى بالتمثيل ما ترى. إيه، هو هنا كان دور مال شقي. دور اسمي هو بلزمة، أكبر واحد لزمة، شايل حربة. هو بي. ذكرت. okay. هسه كابتن تفضل أنت سمعنا قصتي؟ قصتك. إيه. القصة، بس مو تبكون. قبل لا اصير لاعب او يعني كنت لاعب بس مو معروف. اي كنت ابيع، اشتغل ويا خالي وشركه ابيع لحم. زين. فبدينا ب5 كيلوات، واخر يوم وصلت 250 كيلو، قمت ابيع باليوم بس الصبح. شريك خالي قال انت لازم يعني تفتح صبح وعصر، ليش دا تفتح بس الصبح وهذه؟ فانا قلت له لا، ما اقدر افتح صبح وعصر، افتح انا بس الصبح ابيع اللحم، والعصر انا لازم اروح العب طوبه، يعني عندي اني العب نادي والعب كذا وهذه. تعرف يوم عن يوم زادت زادت زادت، وصلنا 250 كيلو. قال انا افتح لك محل، انا اسوي لك، انا كذا انا كذا. قلت له لا، انا العصر ما اقدر، تريد تجيب واحد توقفه ما عندي مشكله، ما تريد واحد؟ قال لي لا. قلت له لا، ما اقدر. قال لي بابا، انت شو تريد تصير؟ تريد تصير احمد راضي؟ الله. تريد تلعب يعني وتريد تصير احمد راضي؟ قلت له ايه، عادي اصير احمد راضي، ليش ما اصير احمد راضي؟ المهم بطلت طوبة وظليت ابيع لحم، ولحد هسه انا دا عندي محلات مال اللحم. إيه؟ يعني كم محل عندك؟ عندي سلسله. ايه، فتركت الطوبه مده. إيه؟ والتهيت باللحم. بعدين اخذنا كاس اسيا. مال 2000، سنة 2000 اذا تتذكرها، منتخب شباب، فاخذونا. زين، انت شلون اخذتها وملتهي باللحم؟ اخذنا كاس اسيا. يعني ادري، واللحم من ها مو بقيت وقفت ناس وظليت اني العب طوبه. كابتن، القصة مو صدق، لا تزعل. لا، ما ازعل، ليش ازعل؟ صدق مو صدق؟ يعني مو صدق. لا، مو صدق. مو صدق. لا عاد هسه احكي لنا الصدق. الصدق انه بطلت اللحم وقت مده سنه، بطلت ورحت اهتميت بكره القدم ولعبنا، اخذنا كاس اسيا ورجعنا، وشاءت الاقدار انه احنا بالسياره، خلونا بسيارة كشف وافتروا بينا بغداد، ودونا الكاظميه، اعظميه، فوتونا من نفس المكان اللي انت اللي انا كنت اشتغل به، اللي هو الصدريه، منطقة الصدريه. فاني كل الناس تعرف القريبين علي انه اسمي لاعب كرة قدم شكل، واسمي السبوبة او شنو؟ عبو، يسموني عبو. عبو. هاي معلومة ما اعرفها. ايه. كابتن عبو. ايه، فاحنا على الباص والناس تشمر علينا ورود وشوكليت وهيك اشياء، فواحد يصيح عبو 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 عبو. فاكو لاعب بصفي اسمه حسن تركي، فدغني قال لي هذا دي يصيح لك عبو، يعني انه يعرفك. فانا شفت الرجال الكبير ابو علي. اللي كنت تشتغل يمه. اللي كنت اشتغل يمه، اللي هو شريك خالي. فتكرمون متحفي. هذا اللي قال لك؟ اللي قال لي تريد احمد راضي، فمتحفي ورافع وانت شايل اللش الكاس. ورافع الدشداشه ويركض ورا الباص، يقول انا صوتي يروح لك فدوى احمد راضي، انت احسن من احمد راضي، انت احسن من احمد راضي، انا ركبت لك. كلكم مبدعين. اي، انا ارتبط لك، انا ردت كذا، ردت اقطع يعني مشوارك وهذه. وطموحك. بس روح، الله يوفقك، الله يوفقك ان شاء الله وهذه. فاني راسا يعني ما تحملت، نزلت له، اخذته بالاحضان، بوسته. بارك الله فيك. ويعني هذه ولحد الان تزور المكان هذا واصدقائك بالمنطقة لو؟ افوت بس ما ادخل هناك، احب اكل هناك، هالمناطق الشعبيه، احب دائما اروح اكل بالمناطق الشعبية اللي فضوة. انت ليش بسته؟ مو هو راد يبقيك على اللحم. ها؟ ليش بسته وحضنته يعني؟ لازم ابوسه وحضنه. والله تدري انا منك عشان دمر مستقبلك. لا، متحفي ويركض وراي، اعترف. حلو. اتمنى لك النجاح، الموفقيه في مجالك الرياضي ان شاء الله. الان عندنا فقره جديدة اسمها فقره تحدي ال headphone. حبيبي. بعدنا وياكم مشاهدينا الاعزاء في برنامجنا الليلة ويا دعدوش وفقره تحدي ال headphone. كابتن، هاي الفقرة حلوة وسهلة وتحتاج لها تركيز. تلبس ال headphone واكو اغاني كلش قوية وعاليه، انا اثناء ما تسمع الاغاني راح اقول لك كلمات وانت تقول لي شنو هالكلمات. توكل. ها، انا ابدي؟ انت تبدي. okay. تسمع واني ارد لك الكلمات. بس حطوا لنا اغاني شوية. هم كل شيء عندهم. يلا. كشمش. شبس. تعال بابا جيب لنا بيبسي. صح؟ مدقوقه مدقوقه. مدقوقه. تمن ومرق. تمن ومرق. خاطر تسمعني. لا صحيح صحيح. زوري ابو خريزه. Again. زوري ابو خريزه. Again man. زور ابو خريزه. شكرا. رحم الله والديك. مو علو علو. علو. طق طاقة. طق طاقة. صدريه. ايه جل قياسك. سياح ابيض. اكو شيء اسمه ابيض. ابيض؟ ايه بعد، بس قبل السياح. سياح. سياح ابيض. سمعت ترى. ايه. شنو؟ ما اكو شيء ابيض. ابي ابيض. ابيض شنو؟ شنو شيء؟ okay ابيض. okay. دكان معزل. شنو؟ دكان معزل. باستا؟ ايه شنو؟ باستا؟ لا والله ما باستا. باستا باستا؟ لا. بقيت لك وحده. ابو خميس. ابو بريس. لا ابو بريس لا. okay. علوه. بابا نصي. شجعوني. صدقونا. خل تشتغل موسيقى لحظة. يلا. دا اسمع. okay. شلعت قلبي. شلعت قلبي. زلابية. حنفية. حنفية. ايه؟ حنفية. قالوا لك. زين okay. ماصولة. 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 بستوقة. لا. شراوية. شراوية. خوش كرش. خوش كرش. خوش اكل. خوش. خوش اي خوش. خوش اي الثانية. خوش اكل. خوش خد. خوش كرش. خوش خد. خوش كرش. زين اخيرا اخر وحده. اخر وحده. بلوى ابتلينا. بلوى ابتلينا. مي مطر. شنو ربط؟ شنو ربط؟ بلوى ابتلينا. ماكو عرق؟ شلعت قلب. خلاص. خلصت؟ طبعا الاخيرة اسمها بلوى ابتلينا. بلوى ابتلينا. بس شوفتك شلعت قلبي يعني. بس هيك سوت. ايه قوية. حبيبي كابتن نورتنا ونستنا ومتعتنا بصراحة. أنا شاكر لكم. الله يسلمك. هذه أول مرة بحياتي أطلع برنامج هكذا برنامج فكاهي. الله يوفقكم إن شاء الله، أنتم مبدعين. الله يخليك جنابك والأخوان الموجودين على القائمة. الله يسلمك. احنا نشكرك لأن لبيت الدعوة وسعداء نلتقي بيك ونتمنى لك النجاح الموفقية. شكرا شكرا جزيلا. الله يسلمك. أتمنى أنه كنا خفيفين نظل على أكيد. الأخوان اللي موجودين. تحية كبيرة للمايسترو الكرة العراقية نشأت أكرم. حبايبي كان وياكم إحسان دعدوش وبرنامج الليلة ويدعدوش. شكرا كابتن، موفق إن شاء الله.